وشنو هي الخدمة اللي كنتي كتحلمي ديريها فاش كنتي صغيرة والخدمة اللي كتفكري ديريها دابا؟ فاش كنت صغيرة كنت كنفكر زعما صراحة مهندسه، ولكن من بعد ملي دخلت زعما كنقلب على المواد اللي كيتقراو في الهندسة جاوني صراحة شوية صعاب، صافي درت ال international trade. العكس تماما ديال هادشي، كنت باغا نكون محاميه وكنت غادي ندير تخصص الاداب، ولكن من بعد فكرت مزيان وقلت لا، ما كاينش افاق بزاف في الاداب، ودرت sciences physiques. من شحال هادي صراحة كنفكر في ال commerce، من شحال هادي التجاره. الوالد ديالي ماشي في ال domaine ديال التجاره، ولكن كتعجبني التجارة من شحال هادي، حيت التجارة ديما باش ما تطورات الوقت باش ما التجارة كتطور حتى هي، يعني ديما كاينه. صراحة فاش كنت صغيرة كان عندي بزاف ديال الاحلام، منهم زعما نكون مهندسه، ولكن دابا تغيرت ديك الفكرة حيت الصغار وكذا. دابا فاش كتحط امام امر الواقع زعما كتبدل الفكرة ديالك وكذا. دابا كنت كنفكر يا نكون استاذه تاع l'anglais حيت كتعجبني l'anglais، اولا نكون كما قلت لك نخدم في حيت قلت لك بغيت نقرا pharmacie وكذا، صافي. هي من شحال هادي كنفكر ندير l'informatique، حيت كيعجبني بحال هكا البيسيات، لا l'informatique كيعجبني شحال هادي وانا كنفكر فيها. كنت باغية ندير طبيبه نفسية حيت خالتي دايرة، ولكن كنت حتى كنت دابا كنت كنفكر باقي نديرها، ولكن China je pense ما خداماش تما بزاف. صافي انا نقول غندير شي حاجة اللي خدامه، صافي قلبت لقيت international trading و computer science، كيما عنديش مع l'économie داكشي اختاريت computer science، عندي مع ال maths. فاش كنت صغيرة طبيبه، حتى دابا طبيبه.